আপনাদের আমার ছোট বোন আল্লাহর নিয়ে নবীটির নাম বলে শোনাবেন, তো আপনারা শুনে বলবেন যে কেমন হয়েছে। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم المالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور القهار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العجيب الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل الكبير العتيد الولي الحميد المقسي المغد المعيد المعيد المميت الحي القيوم الواجد المجيد الواحد الاحد الصمد القادم المقدم المؤخر والآخر الجاهد الباطن الوالي المتعالي بارك توبة المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الدار النافع ونور الهادي البديع الباقي الرئيس الصبور। তো আপনারা সবাই বলে যাবেন যে কেমন হয়েছে। আল্লাহ হাফেজ।